جايبين ترمبه هذيا وباش يسرحوها بهكايا بترمبه، جايبين يتملكوا علينا. اذا جاوا؟ اه تي توا جاوا، ما عملوش حتى درجين، ربع ساعه، يتملكوا علينا ويقولوا لنا باش نسرحوا لكم. ما عملوا حتى شيء. ما عملوا حتى شيء، يكذبوا علينا الشعب، يكذبوا علينا. قول لنا كيفاش عديتوه نهار البارح وقت البارح، كيفاش تضرر؟ كنا في ديارنا وكنا معبيه بالماء. شوف العباد حتى باش يمشيو يقضيو ما يقضيوش. باش تشوفني انا تو باش نغطس روحي ونتعب. تغطس روحك وتتعب. اللي عنده رزق في حانوت، فما شكون قالوا لي خسروا. تي كلهم حوانيتهم كلها هذوك مسكرين، ها هاوكم الكل مسكرين، كلهم سلاحهم كلها مشات، دخان وحوايج. وانا واحد منهم، انا حتى انا شلايك. شنو هو الضرر اللي وصلك من شلايك، ضرر شلايك، نبيع في شلايك لهنا في روتسالين، هذاك حوايج، هذاكم دخان، كلهم مكثرهم كلهم مشاو، وهم يتمنيوا علينا، قلنا باش نسرحوا لكم، باش نسرحوا لكم. ايش يصير؟ بعد ما تصير الكارثة يجي وما فما كارثه، مالا شنو بعد ما تصير كارثه؟ بعد ما تصير كارثة يقولوا انا جين الشعب. ما فما حتى شيء. ما حتى شيء بنتي، يتمنيكوا علينا. انا جايبين ترمبه قد هذيا، ترمبه قد هذيا باش يفرغوا بها الماء هذا. يظهر لي المواطنين هما اللي خذوا المسؤولية نتاعهم، يعني انا شفت مواطنين. هاكم تشوف، كان نجموا باش نسرح تو نجم نسرح، ما فهمناش وين الماء، ما فهمناش، يلزموا يخرج ويلزموا يتريقل. ربي يهديهم. هاي بارك، السلام عليكم. هاكا حوانتهم غرقت بالماء وهو كانت هذا كيف يتعدى. لا قول لهم العم قيس، العم قيس كله ولا صارت الدنيا معبده هنا، ويقول لك شو العباد ياكل ما تجيبش تخرج. شوف العباد هنا كيفاش بيعمل.